السلام عليكم، دايرين لاباس؟ بخير، كنتمنى تكونوا كلكم بخير. اليوم نقدم معكم طويجين بسيط ليا انا ووليداتي، نتمنى منكم تقبلوا عليا. طاجين بسيط ديال البسطاء. درت هنايا الدجاج والبصله والربيع والسكينجبير والخرقوم والبزار والزيت والملحه، ونحطو يتشحر ونكمل معكم. ما كيتشحر ونديرو بالبطاطا والمصير والزيتون. دائما نشارك معكم الغديوه ديالنا. وانا ملي يتشحر نصطف معكم البطيطه وخلوا ليا مع كنخدم بيد وكنصور بيد. انا نقادو ونرجع معكم. وهذا هو الشكل ديال الطاجين ملي طيب نرجع معكم نوريكم. هذا هو الشكل ديالو. هو قبلوا لي هذا الغدا الوليدات ونشاركو معكم. بصراحة الطاجين ديال المصير والزيتون كيجي تبارك الله زوين. ايوا اختي هذا هو الطاجين ديالنا.